السلام عليكم. السلام عليكم. Moi aussi. وين راهي يماك؟ انا هي. حبيت نقول لها ما كاش يما، انا هو يماهم كاع في الدار هادي. كش ما تحتاجي؟ ماما اللي بعثتني باش ندي شوية سكر الى عندكم. يا عمري، اسمحي لي، بصح تكذبي واحد ستوتة. كيفاش عندكم السكر جيتي باش تدي السكر؟ لا لا والله ما عندنا، بصح عندهم. انتي هي السكر. Jamais شفت انا السكر جا باش يدي السكر. اوه حشمتني، شكرا بزاف. لا شكر على واجب. Sinon واش، اسمحي لي، واش تحكي لي؟ بصح c'est pas normal، علاه راك طيح من الصباح؟ واش كاين؟ الزين تاعك اللي طيحني، tellement الزين تاعك هذا ما نقدرلوش، ال corps تاعو يطيح وحده، ما يقدرش يريزيستي. اليوم راني نطيح اكثر من نيمار. Oh merci beaucoup. Sinon قلت لي واش نحكي لك؟ دوكا كي خرجت من الدار درت هكذا les écouteurs، درت la musique، ومن بعد بابا بدا يعيط لي، يعيط عيط، وانا خرجت من الدار ما سمعتلوش، ومن بعد دوكا راني هنا، بالك هو مازال هو يعيط. هذه هي، بقى يعيط وحده. اي ما كانش، والله غير قرب قتلتني بالضحك، jamais سمعت نكتة تضحك كيما هذه. اوه يا عمري، واش عمري؟ لا لا مانيش معاك، راني مع القط. ياه، كيفاش صرات لي؟ انتم بعد نتفاهم معاك يا واحد القط، حبيت تخسر لي l'affaire؟ والله غير اليوم نقتلك بالشعر، غير شوف كاش فار تروح تاكلو، فهمت؟ وعلى بالي بلي ما فهمتش. Miaou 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 miaou. يا رخصت على القطوطه. ايه، واش تحبي في القطوطه، البيوضه ولا الصفوره؟ Parce que انا عندي زوج نحبهم كاع، اي حاجة تقول مياو نحبها. مياو.